السلام عليكم. كتشهي شي حاجة حلوة ودايره الريجيم؟ جبت لك براونيز اللي كيجي معلك بمكونات صحية 100% وكيجي بنين بزاف. غنحتاجو فيه الجوج تفاحات اللي قشرتهم، جوج بيضات، جوج ساشيات الكاكاو، غنحتاجو شوية د الشوكولات riche وشوية د الكركاع باش غنزينوه، وال vanille باش غنسموه. غنقطعو التفاح، غادي نديرو في خلاط بحال هكا، نديرفو عليه البيض، نزيدو عليه الساشيات د الكاكاو اولا جوج معالق كبار د الكاكاو الا كان عندك العبار. من الافضل كديري المر ما يكونش فيه السكر. صافي كنخلطو، نديرو شوية د ال vanille، كنطحنوه مزيان. في هذه الاثناء انا مسخنه الفران على 170 درجه. غادي نخويوه في moule اللي غادي ندهنوه بحال هكا في الزيت بالزبده. صافي غادي نزينوه بالشوكولات وبالكركاع اختياري. صافي كندخلوه الفران حتى كيتحمر وكيوجد وكنقدموه بالصحة والراحة. كنتمنى هذه الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، والا بغيتوا وصفات اخرى للريجيم مرحبا، خليوها لي في التعاليق وانا نحطها لكم.